خلك خلق دله وكوسر بديوان. خلك خلق دله وكوسر بديوان، ووزن حكايتك وحكيها طق بطق، وخلك منفرد بالحكي وجد الراي، اذا كثرت ملاليح البلم يغرق. يغرق نعم. ولا تحكي القصب سرك وتمن بيه. صح. ترى ياهو اللي ينفخه يسولف المطبق. صح صح. مو كل من عرق من قصته صار انسان. الله. الحرام يبوق ومن الخوف هم يعرق. الله. لا تحكي القصب سرك وتمن بيه. الله. ترى ياهو اللي ينفخه يسولف المطبق، ومو كل من عرق من قصته صار انسان. الحرام يبوق ومن الخوف هم يعرق، لا يغرك بلونه هواي مصبوغين، حالات القمقم بدخان تو يعتق. صحيح. اكو صفقة فرح والثانية على الآه، ما هو الشامت ندم مو يحب لو صفق. صح. حتى عيون حتى جفون عينك مو ربع وياك، لو يستر دموع الجفن جا طبق. الله. المنجل بس شهر صحبته ويا الفلاح، هو يخلص ايامه كلها بحايطه معله. صدق. هو غربل واللي يطيح يطيح بس الزين، جا المن تدور الرحى وبيه تسحق. صح. غربل. غربل ايه؟ غربل واللي يطيح يطيح بس الزين، جا المن تدور الرحى وبيه تسحق. الله. ومو دومك جذر، الغصن هم مطلوب، تهواك البلابل خاصة اللي يعشق. فعلا. ومو دومك جذر، الغصن الغصن هم مطلوب. مطلوب. تهواك البلابل خاصة اللي يعشق، وافهم ما تظل كل الربع وياك، إذا صارت طلابة وسولفيت الحق. جليل ذنوب عيش ولا كثير فتوب، وافهم ما تظل كل الربع وياك. افهم. إذا صارت طلابة وسولفيت الحق. جليل ذنوب عيش ولا كثير فتوب، مخيص صير دومك واشبق على الشك. أو لا تحتب الزين بهالوقت مذموم، الظرف شال الرسالة بلا ذنب ينشق. الله. أو خلك دوم يا، أو خل ربعك لام الذهب هو ذهب، ينسام ما ينسام. خلك دوم يا، أو خل ربعك لام. حلو. الذهب هو ذهب، ينسام ما ينسام. ما ينسام. أو خل خلقك مرن ينكسر طبع الجام، إذا عندك بخت لا توازي روحك دوم، تقعد بالطرف تنحسب بالجدام. اي بالله صدق. هو الكوسر ما عدل بنادم. هو الكوسر ما عدل بنادم. ها الكوسر ما عدل بنادم. ها الكوسر ما عدل بنادم. ذاك القمقم يم الباب، الكوسر ما عدل بنادم. الله. قمقم يم الباب. الله. سلامتك. سلامتك. الله يحفظك. الله يحفظك. الله يحفظك. الله صحيح. الله يحفظك. الله يحفظك.